نحن عازمون أكثر من أي وقت على تقديم مباراة كبيرة والعودة بنتيجة مميزة من نيجيريا. عبارة كتبها رياض محرز في جدار صفحته الرسمية على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك قبل موقعة نيجيريا الحاسمة. الدولي الجزائري رياض محرز نشر عبر صفحته الرسمية في موقع فيسبوك تصريحات أكد فيها عزمه رفقة زملائه في تحقيق نتيجة مميزة في لقاء السبت أمام نيجيريا. وقال لاعب لايستر: نحن عازمون أكثر من أي وقت على تقديم مباراة كبيرة والعودة بنتيجة مميزة من نيجيريا. نعرف أن التأهل إلى كأس العالم يمر عبر تحقيق نتيجة جيدة في نيجيريا، ونحن مصممون على تحقيق ذلك. وواصل أفضل لاعب في إنجلترا للموسم الفارط الحديث عن المنتخب الجزائري وتشكيلته، وقال: لدينا تشكيلة من المحاربين وكلنا أشقاء ومتضامنين مع بعضنا البعض، سنبرهن ذلك فوق الميدان لإدخال البهجة على شعب بأكمله. نجم لايستر يعرف أن المهمة صعبة، لكن محاربي الصحراء لا يعرفون المستحيل، فهل سيفعلها أشبال ليكنز ويعيدون الأمل للجزائريين؟ بسبب الإصابة ونقص المنافسة التي يعاني منها الحارس الأساسي للمنتخب النيجيري إيكيشوكو إنزوا، يسير المدرب غيرنوت رور بخطى ثابتة نحو الاعتماد على الحارس الثاني والمحترف في نادي شيبا يونايتد الجنوب افريقي. تفاصيل أكثر في سياق التقرير التالي للزميل حمزة مسعودي. كشفت تقارير صحفية نيجيريا الخميس أن مدرب المنتخب النيجيري غيرنوت روهر سيعتمد على حارس شيبا يونايتد الجنوب افريقي دانيال إكبيي أساسيا في مباراة السبت أمام المنتخب الجزائري لحساب الجولة الثانية من تصفيات مونديال روسيا، وذلك بسبب الإصابة التي يعاني منها الحارس الأساسي إيكيمي ونقص المنافسة الرهيب الذي يعاني منه الحارس إيكيشوكو إنزاوا بسبب توقف البطولة المحلية منذ مدة. يشار إلى أن آخر مباراة دولية رسمية لعبها الحارس إكبيي كانت في لقاء الجولة الثالثة من أولمبياد ريو أمام كولومبيا وتلقى ثنائية. هذا وتتواصل تحضيرات النسور للقاء الخضر في تربصهم ولا يتحدثون سوى بلغة الفوز. الدولي الجزائري المتألق في البوندسليغا الألمانية بداية هذا الموسم نبيل بن طالب، وفي تصريحات جديدة أدلى بها قدم اعتذاراته لجماهير نادي توتنهام الإنجليزي التي عبرت عن سخطها تجاهه بعدما وصفها لاعب الخضر بالجماهير المتعصبة عكس ما هو عليه الحال مع جماهير نادي شالكة الألماني. بن طالب قال إنه يكن احتراما شديدا لجماهير سبيرز وأنه لن ينكر إطلاقا فضل النادي الإنجليزي الذي فتح له أبوابه منذ أول يوم له في إنجلترا، معتبرا ما عاشه الموسم الماضي من تهميش أمر أكثر من منطقي جراء نحس الإصابات الذي لاحقه، ومؤكدا أن قرار مغادرته توتنهام نحو شالك على شكل إعارة جاء بالتشاور مع رئيس النادي ومدرب الفريق. وفي موضوع آخر، طمأن مدرب أولمبيك ليون الفرنسي برونو جينيزيو جماهير النادي بشأن الحالة الصحية لمهاجم الخضر رشيد غزال، إذ أكد المدرب أن الإصابة التي يعاني منها الدولي الجزائري غير خطيرة، وأن فترة ابتعاده عن الميادين قد لا تتجاوز 3 أسابيع، لا سيما أنه يخضع لعلاج مكثف تحت إشراف الطاقم الطبي للنادي الفرنسي. محليا، تأكدت عقدة شبيبة القبائل بملعبها أول نوفمبر بتيزي وزو عندما تعادلت مساء اليوم الخميس أمام دفاع تجنانت بنتيجة هدف لمثل